دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبهى فالأفاضل زار. إثبات صفة اليدين لله جل وعلا جاءت في كتاب الله نص صريح، وتأولها أهل البدع لأنها النعمة أو القدرة، ويرد عليهم بأنه لا يمكن أن يكون معنى بيدي يعني نعمتين فقط أو قدرتين، فإن العدد لا يقبل المجاز ولا التأويل، يكون حقيقة، فهي يدين حقيقيتين تليق به سبحانه وتعالى تشبه أيدي المخلوقين. فنطبق القاعدة، نقول عندنا اللفظ وهو يد في النص، وعندنا معنى حقيقي. الكيفية لا نعلمها، كيفية لا نعلم، لكن عندنا قاعدة قبلها أنه لا يشبه شيء من المخلوقات سبحانه وتعالى جل في علاه. نعم. والأمر الآخر مما يرد على أن الله عز وجل ميز آدم ميزة أنه خلقه بيديه. لو كانت بقدرة كل الخلق بقدرة الله، شو الميزة لآدم؟ أنه بيديه الله الحقيقيتين خلق آدم. ونعم قال ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي، يعني أنا كرمت آدم عليك يا شيطان يا إبليس. الميزة بينك وبين آدم أنني خلقته بيدي الحقيقتين، ولو كانت بقدرة الله وبنعمته، حتى إبليس من خلق الله بقدرته ولا لا؟ ما الميزة؟ إذا الميزة هناك إيش؟ أنه بيده الحقيقتين سبحانه وجل في علاه. ولما جاء يوم الشفاعة الكبرى يأتي الناس لآدم يقول يا آدم اشفع لنا عند الله، خلقك الله بيديه. يعني أنت عندك ميزة ما هي عند الأنبياء الآخرين، أنه خلقك إيش؟ بيديه. ولو لم يكن اليدين الحقيقيتين ما كان كما يزعمون أنها قدرة أو نعمة، ما كان فيه ميزة ولا فائدة، بل هي يدين حقيقيتين تليق به سبحانه وجل وعلا. نعم. أحسن الله إليكم. قوله عز وجل واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا، وقوله تعالى وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. قوله تعالى ولتصنع على عيني، كل إثبات صفة العين لله. نعم. وجاء في الحديث مسيح الدجال أنه أعور، قال إن ربكم ليس بأعور، يعني ذو عينين سبحانه وجل في علاه. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله عز وجل قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما. السبع. نعم. وقوله عز وجل لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا. قوله عز وجل إنني معكم أسمع وأرى. قوله تعالى أم يحسبون أن لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. يعني يرى ويسمع أيضا، هذه بصفات الله. نعم. وقوله عز وجل ألم يعلم بأن الله يرى. نعم. وقوله عز وجل الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. وقوله تعالى وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. هذه نؤمن بها حقا على ظاهرها، أنها معاني حقا، أن الله يرى ويسمع كلها حق، وهي صفات كمال. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله عز وجل وهو شديد المحال. وقوله تعالى ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. وقوله عز وجل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. الآن المؤلف ذكر صفتين من صفات الله الفعلية التي تسمى أفعال الله، وليست صفات ذاتية ولا هي أسماء. الصفات الفعلية هي خاضعة لمشيئة الله، وفي بعض الصفات لا توصف الله بها على الإطلاق وإنما مقيدة، مثل المكر والاستهزاء والكيد. ليش؟ لأن هذه المعاني فيها ما هو معنى باطل ومعنى حق، معنى فيه انتقاص ومعنى فيه كمال، فالله يوصف بالكمال منه فقط. كيف؟ الله يمكر بمن مكر، فهذا كمال. لكن لا يمكن أن يسمى الله الماكر، يشتق منه اسم الماكر، لا، لأنه شرط في الاسم لله أن يكون حسنا من كل الوجوه. المكر في من هو شيء باطل ومن حق، فلا يمكن يستنبط منه اسم، واضح؟ ولم يأتي النص على أن اسماء الله الماكر. قلنا شروط الاسماء الحسنى لما يجي نستنبطها من القرآن أن يكون نصا من كتاب أو سنة، أن يكون حسنا من كل الوجوه، أن يدعى بها. هذا ما يدعى الله وقال يا ماكر، لا، لكن هذه من الصفات الفعلية
التي مقيدة بأنها في القرآن، أن الله يمكر بمن مكر ويخادعون الله وهو خادعهم، ويمكرون ويمكر الله على جهة المقابلة. يقال هذه الصفات تثبت لله على جهة المقابل، مثلها في السنة: فوالله لن يمل الله حتى تملوا. ما يقال أن الله يوصف بالملل هكذا، لا، يمل الله ممن يمل، يمكر الله بمن مكر، يخادع من يخادع، يستهزئ بمن يستهزئ، يكيد بمن يكيد. فتثبت له صفة الفعل، وهذا الفعل على وجه المقابلة بالمجرمين، وهذه صفة كمال. والمكر والكيد إذا كان بخفاء لعقوبة الظالم فهو كمال، ولا لا؟ ليس نقصا. أما المكر للضعيف أو الذي لا يستحق هذه صفة نقص، وهذه الله منزه عنها. شديد المحال يعني شديد الكيد والإيقاع بالمجرمين. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله عز وجل: ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. وقوله تعالى: إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. وقوله تعالى: ومثلها في سورة البقرة: وإذا لقوا الذين آمنوا قاموا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم، يخادعون الله وهو خادعهم في الآية الأخرى. نعم. فتثبت هذه الصفات صفات فعلية، يثبت لله أن الله يمكر بمن مكر. ما يقال من اسم الله أو صفات الله الماكر أو اسم الله الماكر، هذا خطأ. لا. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله عز وجل: إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. العفو والمغفرة، نعم، قدرة، كلها أسماء الله. نعم، صفات أسماء. نعم. وقوله عز وجل: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. وقوله تعالى: ولله العزة أثبت بنفسه صفة العزة. نعم. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. وقوله عز وجل: فبعزتك لأغوينهم أجمعين. أقسم بعزة الله إبليس وهو حق. نعم، صفة من صفات الله. وقوله تعالى: تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. وقوله تعالى: فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له. الله عز وجل صفاته قسمها بعض العلماء، قالوا صفات الجلال وصفات الجمال. صفات الجلال وصفات الجمال. قالوا صفات الجلال اللي فيها العظمة، قهر. وصفات الجمال مثل الجميل، إن الله جميل يحب الجمال، والله عز وجل من أسمائه النور. وأما الجلال العظيم الجبار المنتقم، وهو ذو الجلال الهيبة والعظمة سبحانه وتعالى. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله عز وجل: ولم يكن فاعبده واصطبر لعبادته. فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. يعني لا سمي له أي لا مثيل ولا نظير. السمي هو المثيل والمثيل. نعم. وقوله تعالى: ولم يكن له كفوا أحد. كما قلنا لكم قاعدة أن النفي يتضمن إثبات كمال الضد، كمال أحديته. لم يكن له كفوا أحد أي لا مثيل له ولا نظير، بمعنى أنه واحد أحد في صفاته وربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته. وكما قلنا قاعدة أن النفي مجمل بإثبات المفصل. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله تعالى: فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وقوله عز وجل: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. وقوله عز وجل: وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وقوله تعالى: يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وقوله تعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وقوله تعالى: ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعن بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون.
يقع في الربوبية وأن يعتقد أن مع الله أحدا يدبر الكون أو يعلم الغيب مع الله، وهذا وقع فيه طوائف المتقدمين والمتأخرين. شرك في الربوبية أنواع، ممن وقع فيه النصارى فقالوا إن الله ثالث ثلاثة، هذا شرك في الربوبية، جعلوا الأرباب ثلاثة. والنوع والطائفة الثانية المجوس الثانوية، المجوس قالوا بإلهين، إله الخير وهو الظلمة النور، وإله الشر وهو الظلمة، وهم مجوس أشركوا في الربوبية. وممن أشرك في الربوبية غلاة الصوفية الذين اعتقدوا أن النبي أو الولي يعلم الغيب أو يدبر الكون. فالبوصيري يقول في ميميته المشهورة في مدح النبي صلى الله عليه وسلم، ولا شك أن هذا خطأ، الوصف هذا لا يليق إلا بالله جل وعلا، ومن الغلو والمذموم. إيش يقول؟ يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم، فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. وش يبقى لله؟ عند المصائب يلتجئ للنبي يدعو من دون الله، ويقول من جودك يا نبي الله الدنيا كلها والآخرة. من الذي خلقها وجاد بها؟ الله جل وعلا. قال ومن علومك علم اللوح والقلم، علم اللوح والقلم غير لا يعلم إلا الله. لذلك الشيخ ابن عثيمين رحمه الله قال لو أنه قال يا إله الحق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث كان مستقيما. نعم هذا في حق الله، فهذا من الغلو والمذموم، وهذا من الشرك في الربوبية، أن يعطى النبي أو الولي شيئا من صفات الرب. من صفات الرب جل وعلا، من صفات الرب جل وعلا أنه يدبر الكون. إيش تقول الجيلانية؟ إيش يقولون عن الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله؟ كان على السنة، لكنهم من أتى من بعده وغلوا في أوليائهم حتى أوصلوهم مصف الرب جل وعلا. إيش يقول؟ يا عبد القادر يا جيلاني يا متصرف في الأكوان. وهذا كله من الغلو الذي يوقع في الشرك في الربوبية. الطائفة الرابعة التي أشركت في الربوبية غلاة الرافضة الذين زعموا أن آل البيت رضي الله عنهم أو أولياءهم وأئمتهم كما يزعمون يدبرون الكون ويعلمون الغيب، فيقولون أن جعفر الصادق يعلم ما في الأرحام، ويقولون ولا يعلم ما في الأرحام إلا الله جل وعلا، ويقولون أن علي يدبر الكون، أنه يخلق الرعد ويخلق السماء وغيرها من الكذب والافتراء على أئمة أهل البيت رضي الله عنهم. وهذا لا شك أنه من الشرك في الربوبية، يعني ليس شركا في الألوهية. يأتي النوع الثاني. النوع الثاني الشرك في الألوهية، وهو أن تصرف شيء من العبادات لله، سواء دعاء أو نذرا أو يذبح له أو يتبرك، يعني نعم يذبح له وغير ذلك، فإن هذا من الشرك في الألوهية، من الشرك في الألوهية، وهو صرف العبادة لغير الله سواء كان عبادة باطنة أو ظاهرة. النوع الثالث الشرك في الأسماء والصفات، أن تسمى أو يعتقد أن أحدا يشارك الله في أسمائه، كاسم الله الحكم، فإنه لا حكم إلا الله، له الحكم وإليه يرجعون. أو يعتقد أن أحدا يعلم الغيب، فالله العالم عالم الغيب والشهادة لا يشارك بهذا الوصف أحد. عالم الغيب والشهادة، من يعتقد أن أحدا عالم الغيب فهو مشرك شركا في الربوبية وفي الأسماء والصفات، لا يجوز. والمؤلف ذكر هذه الآيات لأجل هذا. نعم الرحمن. أحسن الله إليكم. قوله عز وجل الرحمن على العرش استوى، وقوله تعالى ثم استوى على العرش في 6 مواضع. وقوله عز وجل يا عيسى إني متوفيك ورافعك إليه، وقوله تعالى ورفع الله إليه. وقوله عز وجل إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. وقوله تعالى يا هامان ابني لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وقوله عز وجل أأمنتم
هذه الآيات لإثبات أمرين: صفة العلو وصفة الاستواء. العلو صفة ذاتية ملازمة للرب جل وعلا أزلا وأبدا، وأما الاستواء فهو يستوي، صفة فعلية متعلقة بمشيئته تسمى من الصفات الفعلية. والاستواء فسرها السلف أبو العالية في البخاري وغيره، فسرت بأنها العلو بالارتفاع والاستقرار والصعود، كلها معاني حقة في حق الله جل وعلا كما فسرها السلف وتدل عليها لغة العرب. الاستواء والعلو والارتفاع. أما ما ذكره أهل البدع منها معنى استولى وغيرها ليس المجال من الرد عليه، لكنها مخالفة للغة ولما أثر عن السلف. ومراد هؤلاء أن يحرفوا معنى الاستواء حتى لا يثبتوا صفة العلو لله جل وعلا، لأن العرش في جهة العلو، والله مستوٍ على عرشه فوق عرشه بائن من خلقه فوق سماواته. والمسألة هذه مسألة الاستواء ومسألة العلو اشتد النزاع بين أهل السنة وبين المخالفين اشتدادا كبيرا، في خاصة في عصر شيخ الإسلام، لأن ظهر أهل البدع وكانوا يكثرون من إيراد الشبهات في نفي أن يكون الله جل وعلا، ويؤولون ويحرفون معاني هذه الصفات. لذلك ابن القيم رحمه الله في نونيته يقول: والله يا قومنا، يعني قضية العلو، والله يا قومنا إن لقولنا 1000 تدل عليه بل 2000. ولهذا عقد 560 بيت في نونيته سرد للأدلة من القرآن والسنة والإجماع وأقوال اللغة وأقوال يعني جميع الطوائف، حتى أهل البدع أنفسهم المتقدمين متقدم الأشاعرة كانوا يثبتون العلو لأنها قضية فطرية والنصوص متضافرة تدل عليه. يعني الآن الأدلة كثيرة ونسردها، لكن حتى فطرة لما تأتي تدعو قلبك يتعلق في العلو ولا تحت العلو، ترفع يدك تقول يا الله. ويقال إن كان السلف، وأظن شيخ الإسلام ناظر أحدهم في العلو فاستفزه عمدا، فغضب من شيخ الإسلام قال يا الله ورفع يديه فوق، قال أنت الآن تثبت العلو، قال حتى فطرتك تأباها. ويقال أن الجويني كان من أئمة الأشاعرة، ظل ينظر لقضية نفي العلو ويؤولها ويأتي، استمر. كان طالب جالس أمامه الهمداني قال يا أستاذ دعك من هذا كله، الضرورة التي نجدها لما ندعو الله في قلوبنا أنه جهة العلو، كيف نرد عليها؟ فضرب رأسه الجويني وقال حيرني همداني حيرني همداني. وأساطين علماء الكلام من الأشاعرة المتقدمين وحتى متأخرين في آخر حياتهم رجعوا إليها وأثبتوها، لأنهم كانوا وقت عناد ومكابرة في المناظرات ينفونها، وإلا فطرتهم تأبى عليهم هذا. ليش؟ لأن القرآن واضح في هذه القضية، يخافون ربهم من فوقهم أأمنتم من في السماء. قضية واضحة جدا، نصوص كثيرة، إليه يصعد الكلم الطيب، يصعد. إيش بعد هذا وضوح هذه الأدلة؟ إيش معنى إليه يصعد؟ يعني إلى الله، ترتفع إلى السماء، إلى جهة العلو. والآيات اللي يقول ينزل المطر، ينزل أنزل الكتب، إنا أنزلنا إليك، يعني الله في جهة العلو وينزل على أنبياء الوحي، فهو في جهة العلو سبحانه. كلها آيات كثيرة جدا. الاستواء على العرش والعرش في جهة العلو كلها تدل على العلو. نعم. والأئمة ذكروا حتى الأدلة العقلية، قالوا إن أشرف الجهات هي جهة العلو وهي اللائقة بالله جل وعلا، هذا عقلا. وذكروا حتى أن ذكروا آثارا يعني يوردوها حتى في كتب بني إسرائيل أن هذه القضية كانت مسلمة، قضية العلو وإثباتها لله جل وعلا، ولم يخالف في أحد إلا هؤلاء الذين وقعوا في ما وقعوا فيه. كان من ردود السلف عليهم رحمة الله أنه يقولون كثير من هذه البدع التي ابتعلها أهل البدع فيها مشابهة بالمشركين، من ضمنها قضية العلو مشابهة برؤوس الكفر. ذكر المؤلف الآية قال أن فرعون قال يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى إلى إله وإني لأظنه كاذبا.
موسى قال له إن ربي في السماء ولا لا؟ ففرعون يقول لها على سبيل الاستهزاء اعمل لي سلم أنا بطلع أشوف إله موسى هذا الكذاب. من الذي يثبت العلو؟ موسى. ومن الذي ينفيه؟ فرعون ينفي العلو. فأنتم شابهتم فرعون. وهذه الآية استدل بها السلف قبل 200 يوم، استدل في الرد على المعتزلة والجهمية الذين كانوا ينفون جهة العلو. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله عز وجل هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. وقوله عز وجل ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. فيه لطيفة فائدة. قد يأتيك واحد من المتصوفة الذين يقول إن الله مع خلقه أو حال مع خلقه، وراح يأتي الكلام عن الحلولية والاتحادية، لكن هؤلاء الضلال يقول الله يقول هو معكم. كيف تقول أنتم جهة العلو؟ الله يقول هو معكم هنا بيننا. اسمع إلى سياق الآية، شوفوا هذا إذا أردت ترد على شبهات هذا إيش يقول؟ هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام. من هو؟ الله ولا لا؟ ثم استوى على العرش يعلم، حط تحت خط يعلم وهو في علوه، استواء على العرش يعلم ما يلج في الأرض، ما يدخل فيها، ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم. يعني بإيش؟ بعلمه. وختمها بالعلم، بدأ بالعلم وختمها بالعلم. قال والله بما تعملون بصير، يعني عليم بدقائق أموركم. هذه المعية، معية العلم. زيادة على هذا تفسير القرآن بالقرآن، وهذا يسميه الشيخ الشنقيطي رحمه الله هذا هو التأويل الصحيح. أنت الآن ظاهر لفظ أن الله معنا مختلط معنا، تصرفه عن ظاهره بدليل صحيح ما في بأس. الدليل الصحيح الآية تدل على العلم. الثاني أن السلف فسروها بالعلم، وهو معكم قالوا بعلمه وإحاطته. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله تعالى ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم. شوف بدأ بالعلم الآية الثانية، قال وهو معكم، ويختمها الآن بالعلم، دل أنه لا يريد إلا العلم، يقصد إيش؟ معية العلم. نعم. ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. وقوله عز وجل لا تحزن إن الله معنا. الآن بدأ في المعية الخاصة. المعية معيتان، وقرب الله قربان قلنا لما جينا عند اسم الله الباطن قلنا بمعنى القريب من عباده. المعية أن الله له نوعان من المعية العامة أن الله بعلمه مع جميع خلقه مطلع عليهم وعالم بأحوال أمورهم. المعية الخاصة أنه مع عباده المؤمنين بالنصر والتأييد والحفظ والكلاء، وهذه الأدلة لها سوف تأتي. إن الله لا تحزن إن الله معنا، يعني مؤيدنا وناصرنا وحافظنا. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله عز وجل إنني معكم أسمع وأرى. وقوله تعالى إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقوله عز وجل واصبروا إن الله مع الصابرين. وقوله تعالى كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. وقوله تعالى ولا يمنع أن يكون الله معنا بعلمه وهو في علوه، ولا يمنع أن يكون الله معنا بعلمه وهو في علوه سبحانه جل في علاه. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله تعالى ومن أصدق من الله حديثا. وقوله عز وجل ومن أصدق من الله. الآن المؤلف يبدأ يسرد لنا أدلة إثبات صفة الكلام لله جل وعلا، وأنه قال ويقول سبحانه، وأصدق حديثا يعني أصدق كلاما. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله عز وجل وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم. وقوله تعالى وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. قوله عز وجل وكلم الله موسى تكليما. قوله تعالى منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. وقوله عز وجل ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه. وقوله عز وجل وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. وقوله تعالى وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين. وقوله عز وجل وناداهما
عز وجل: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. وقوله تعالى: وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وقوله تعالى: يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا. وقوله عز وجل: واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته. وقوله تعالى: إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وقوله تعالى: وهذا كتاب أنزلناه مبارك. وقوله تعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وقوله تعالى: وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. وقوله عز وجل: قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. وقوله عز وجل: ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يحبون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. المؤلف سرد آيتين ويثبت قضيتين: أن الكلام صفة من صفات الله، ويثبت أن القرآن غير مخلوق، منزل غير مخلوق، فجعلها قسمين. أولا، ما هو اعتقادنا في هذه الصفة؟ نعتقد أن الله عز وجل متصف بالكلام أزلا وأبدا، ويتكلم بما يشاء في الوقت الذي يشاء. هذه أول قضية. القضية الثانية أن الأدلة على إثبات صفة الكلام لله جل وعلا جاءت بطرق شتى. إذا جاء لفظ قال أو يقول في حق الله فهذا دليل على أنه يتكلم. إذا جاء نسبة الكلام إلى الله حتى يسمع كلام الله فأجره حتى يسمع كلام الله، وغيرها من الآيات المشابهة. إذا جاء بصيغة المناداة ويوم يناديه، والنداء هو رفع الصوت والكلام، وهذا كله إثبات أن الله عز وجل يتكلم. ومن القواعد المهمة التي يجب أن ننتبه لها أن الله عز وجل ذكر في القرآن أن الذي لا يتصف بالكلام لا يصلح أن يكون إلها ولا ربا. لما جاء عبدة العجل، لما عبدوا العجل بنو إسرائيل، ماذا قال؟ ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا؟ فعاب عليهم. فعدم الكلام هي صفة نقص وليست صفة كمال، وهذا دليل عقلي ذكره القرآن. وكذلك إذا ذكر الله عن إبراهيم عليه السلام لما كسر الأصنام وضع الفأس في رأس كبيرهم قال: فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فكأنه أقام عليهم الحجة أن الذي لا يتكلم لا يصلح أن يكون ربا ولا إلها، لأنه عاجز، والله عز وجل منزه عن ذلك. ولهذا فإن الذي لا يتكلم فيه صفة نقص وليس تنزيها لله جل وعلا. ننتقل للمسألة الأخرى وهي القرآن. القرآن هو كلام الله، هذه عقيدتنا فيه. أولا أنه كلام الله منزل غير مخلوق، منه بدأ وإليه يعود. يعني إيش معنى منه بدأ؟ يعني تكلم الله به حقيقة لفظا ومعنى. انتبهوا، لابد هذه نضيفة في الاعتقاد، لفظا ومعنى من الله عز وجل، بحروف وأصوات من الله جل وعلا، لأن أهل البدع خالفون في هذا كله. وفي آخر الزمان يعود إلى الله، ينزع من صدور الناس ومن الصدور، فلا يبقى مصحف في الأرض كما ورد بالحديث. هذه عقيدتنا تجاه كلام الله، أنه كلام الله تكلم به حقيقة منزل غير مخلوق. واشتد الخلاف بين أهل السنة والمعتزلة والجهمية، فقالوا الذين خالفوا، أنا أذكركم أبرز اللي خالفوا. طبعا ابن القيم ذكر في الصواعق المرسلة والموجود المختصر الصواعق كامل، ذكر أن أقوال الناس 9 أقوال فيها، لكن أبرز 3 أقوال هي 3 أقوال. قول أهل السنة أن الله يتكلم حقيقة بحرف وصوت ولفظ ومعنى، وهذا اللي دلت عليه النصوص، وأنه منزل غير مخلوق، وأنه منه بدأ وإليه يعود. المعتزلة والجهمية ووافقهم على ذلك الرافضة والخوارج، أن القرآن مخلوق، يعني أن الله خلق القرآن وأنزله على محمد مخلوقا كما يزعمون. والطائفة الثالثة وهم الأشاعرة ومن وافقهم كابن كلاب وغيره، وقالوا أن المعنى من الله غير مخلوق، لكن الألفاظ الذي بين أيدينا المصحف هذا هو مخلوق من ألفاظ النبي أو من ألفاظ جبريل.
هذه ثلاثة أقوال. طبعا يرد على هؤلاء بصريح القرآن في إضافة الكلام إلى الله جل وعلا. لذلك نحن نضع قاعدة الآن: المضاف إلى الله نوعان، إذا أضيف إلى الله شيء في القرآن نوعان، هذه قاعدة وعليها نطبق: إضافة أعيان وإضافة أوصاف. إضافة الأعيان يعني يقصدون بالعين هو الشيء المستقل الذي يقوم بنفسه، مثل إيش؟ البيت، الناقة، يقول بيت الله، ناقة الله، عبد الله، أنت إنسان عبد الله، أنت إنسان قائم بنفسك، فتسمى إيش؟ إذا أضفت إلى الله يقال إذا أضيف إلى الله إضافة أعيان فهو إضافة مخلوق إلى خالقه، إضافة تشريف وتكريم. واضح؟ النوع الثاني المعاني والأوصاف إذا أضيفت إلى الله. المعاني والأوصاف، أنت الآن قال هو الذي لا يقوم بنفسه ويقوم بغيره. مثال: هل تتوقعون لما أقول مثلا فلان أبيض، هذا وصف ولا لا؟ يمكن البياض يمشي لوحده؟ هل يعقل البياض لوحده ولا يقوم بشيء؟ إما على الجدار ولا على الثوب ولا على البشرة، صح؟ أو على اللوح. فهذه يسمى أوصاف. طيب لما نقول فلان كريم أو فلان، الكرم يمشي لوحده؟ يقوم بغيره. تعالوا نطبقها على الكلام، صفة الكلام. نقول أنت متكلم، أوصفك أنك تتكلم، الكلام لوحده ولا يقوم بغيره؟ يقوم بغيره. طيب هم الآن أهل البدع لبسوا علينا، قالوا كيف تقولون فأجره حتى يسمع كلام الله أن الكلام أضيف إلى الله فهو صفة من صفاته؟ قلنا لأنه من النوع الثاني الذي لا يقوم إيش؟ بذاته، يقوم بنفسه. فإذا أضيف إلى الله فيضاف إضافة صفة إلى موصوفها، فيكون صفة من صفات الله، رحمة الله، كلام الله. فهم خلطوا المعتزلة، قالوا ألم تقولوا ناقة الله ونقول عبد الله وبيت الله وهي الخلقات، فلما جاءت فأجره حتى يسمع كلام الله قالوا مثلها. قلنا لا، هذه معاني ولا لا؟ ووصاف، هذه إضافة صفة إلى موصوفها. وهذه القاعدة بالتفصيل هذا يجمع عليها اللغة، المضاف إلى الله إلى الشيء إما إضافة أوصاف ولا إضافة إيش؟ أعيان. فالآيات التي فيها إضافة الكلام إلى الله إضافة أوصاف. قالوا حجة أخرى، قالوا لا، هذا مجاز، يعني إيش؟ غير حقيقي. طيب هنا قاعدة متفق عليها، أن المصدر، أن الفعل إذا أكد بالمصدر لا يمكن أن يكون مجازا وإنما حقيقة في معناه. لما أجي أقول لك أنا أكلت العلم، السياق يدل أني أكلت إيش؟ يعني قرأت، ما أكلت أكل حسي ولا لا؟ لكني لما أقول أكلت اليوم أكلا لذيذا أكدتها بالمصدر، يمكن يكون معنى ولا حسي؟ حسي. فالله عز وجل قال هنا وكلم الله موسى إيش؟ تكليما. لا يخطر بالك غير هذا. من الطرائف أحد المعتزلة قال الآية، شوف التحريف يريد يحرفها، قال لأبي عمرو، أبي عمرو كان من أهل اللغة ومن أهل السنة، أظنه أبو عمرو ذا الداني، نسيت، أظنه أبو عمرو الداني. قال له هناك قراءة قال تقرأ وكلمه ربه وكلم الله موسى، فيكون موسى اللي يتكلم مو الله. واضح؟ فقال له حسنا، لو قلنا هذا كيف تفعل بقوله وكلمه ربه؟ بهي فانقطع الآية الثانية. طيب كيف تصرفها؟ ما تقدر. كلمه ربه يعني الله هو الذي يتكلم بها. وهذا بالنسبة للنفاة الذين نفوا أن يكون الله عز وجل تكلم. الإمام أحمد سبحان الله كان من أعمق السلف فهما ودقة في فهم كلام الله جل وعلا. سأله ابنه عبد الله في السنة بهم، قال يا أهلتي يقولون القرآن مخلوق، ماذا نقول لهم؟ قال سبحان الله يا بني ألا تقرأ القرآن؟ ألم يقل الله جل وعلا، شوف الرد سطر واحد انتهى، الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. قال في القرآن من علمه والخلق والإنسان من خلقه، ففرق بين العلم والخلق ولا لا؟ فالقرآن من علمه يعني من صفاته ليس من خلقه، ألا له الخلق والأمر.
كوف دقة الإمام رحمه الله أنه جاء آية بالقرآن نصت على أن القرآن الإنسان مخلوق والقرآن من العلم ليس من علم الله، يعني صفة من صفاته وليس من مخلوقاته، وغيرها طبعا من الآيات الكثيرة. أما الأشاعرة ومن وافقهم هم قالوا أن المعنى من الله والذي بين أيدينا مخلوق. القرآن الذي نقرأه الآن يقول مخلوق ألفاظه، وهذا مثل قول الوليد بن المغيرة إن هذا إلا قول البشر، شابه المشركين. المشركين كانوا يقولون النبي صلى الله عليه وسلم هذا قول البشر، قولك يا محمد من عندك. أقول هو من عند الله، تكلم به حقيقة. في الحديث قال فضل كلام الله على كلام كفضل الله على سائر خلقه، فجعل الكلام في المفاضلة لأنه ليس كالخلق، كما أن الله ليس كخلقه، فكلام في الذات كالكلام في إيش؟ في الصفات. فالكلام ليس من خلق الله، بل هو أعلى وأجل، بل هو كلام الله جل وعلا. الذي يرد على الأشاعرة ومن وافقهم من الكلابية وغيرهم قالوا إما من محمد أو جبريل، قلنا ما يستقيم لكم. إيش استدلوا؟ قالوا يقول الله عز وجل إنه لقول رسول كريم، هذا حجتهم. إيش الرد عليه؟ طيب بالإجماع التي الآية في سورة التكوير إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند العرش مكين مطاع ثم من هو؟ جبريل بالإجماع. والتي في سورة الحاقة إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تذكرون هو محمد صلى الله عليه وسلم بالإجماع. بالله عليكم كيف يحتج بهذا؟ يقول إنه لقول القرآن هذا بأيدينا إما من جبريل أو محمد، كيف يكون من كلام جبريل ومحمد؟ يمكن؟ لكن المشترك بينهم أنهم كلاهما رسول، يعني مبلغ كلام الله كما هو، ليس هو من إنشائه. لو كان من إنشائه كيف؟ من إنشاء جبريل ولا محمد؟ اختاروا، ما يمكن يكون هنا تحتجون بهذه الآية وبهذه الآية. لكن لو قلنا أنهم مبلغين عن الله يستقيم المعنى ولا لا؟ رسل الله إنه لقول رسول كريم، يعني جاءوا على الله وبلغوه. قال رسول يعني أدى الأمانة كما هي، جاء من كلام الله بلفظه ومعناه وأعطى الناس. الأمر الثاني أن الآية نفسها قال ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا، قال يا محمد لو قلت أنه من قولك لا لقطعنا من الوتين وقتلناك، وأنتم تقولون أنه من قول محمد، لا بل هو من قوله. طبعا مما يرد عليهم كثير أن كلام الله معجز وليس كلام البشر، ولم يستطع أحد يأتي بمثله، لكن أن النبي صلى الله عليه وسلم بشر معانيه معجزة، لكن الألفاظ لا. قد الإنسان ألم يوجد في أحاديث مكذوبة عن النبي صلى الله عليه وسلم تنسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد تنطلي على الجهال، لأن الإعجاز ليس في ألفاظه وإنما في معانيه. أما القرآن ما حد استطاع أن يأتي بمثله، وهذا رد على الأشاعرة الذين قالوا أن الألفاظ مخلوقة. نعم. انتقل للي بعدها. الآن نبدأ في الرؤية، إثبات رؤية المؤمنين لربهم الجنة، وهذه محل إجماع. يقول العلماء أنها تواترت الأحاديث بها، إضافة على الآيات فقد تواترت بها الأحاديث، بل كانوا يكفرون السلف الذي ينكر الرؤية لأنه تواترت بها الأحاديث أن المؤمنين يرون ربهم في الجنة. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله عز وجل وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، قوله تعالى على الأرائك ينظرون، وقوله عز وجل للذين أحسنوا الحسنى وزيادة، وقوله تعالى لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وهذا الباب في كتاب الله كثير، من تدبر القرآن طالب الهدى منه تبين له طريق الحق. شوفوا الآية الأولى وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ها؟ طبعا أهل البدع ما وفقوا له بالكلام ده. إلى ربها ناظرة، منهم من جاء وقال هي منتظرة، منهم قال إنها نظرة يعني صارت فيها بهاء ونور، لكن السياق لا يسعفهم ولا اللغة. الفعل نظر يقول اللغويون وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، قالوا الفعل نظر إذا عدي بإلى لا يمكن إلا أن يكون إيش؟ نظر إيش؟ نظر العين. أنت الآن تقول أنا أنظرك هنا، أنظرك يعني أنتظرك، ها؟ أنا أنظرك، هذا لازم ولا متعدي؟ ما لازم، ما عديته بإلى. أنظرك هنا،
ما قلت أنتظرك أنظر إليك، أنظرك هنا نعم أنتظر. الآية عندنا بإلى ولا بدون إلى؟ بإلى. قالوا كذلك إذا عدي بإلى وتعلق بالوجوه لا يكون إلا العين الباصرة. هنا تعلق بالوجوه ولا لا؟ قال وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، لا يمكن إلا نظر العين. هذا بالنسبة للآية وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. والمؤلف ذكر أدلة فاتته بعض الآيات الذين أحسنوا الحسنى والزيادة. جاءت الزيادة تفسيرها في البخاري ومسلم وغيرها أنها النظر إلى وجه الباري في حديث صهيب وغيره، وكذلك لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. جاءت في تفسيرها في الصحيحين المزيد هو رؤية الله جل وعلا في الجنة. فالسنة جاءت فسرت أن المزيد والزيادة والنظر هو النظر إلى وجه الباري، وهو أعظم نعيم أعطيه المؤمنين على الإطلاق، النظر إلى وجه الباري جل وعلا. والأحاديث فيها كثيرة جدا ومتواترة. في آية استدل بها الشافعي كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون، الكفار. قال دليل على أن الله حجبهم في حال السخط دل على أن المؤمنين في حال الرضا يرونهم، أن المؤمنين يرونهم. إيش الفائدة يقول كلا إنهم عن ربهم يومئذ محجوبون؟ كفار تبكيت لهم وعقوبة، لا يرون الله، لا يراه إلا المؤمنون. هنا مسائل في الرؤية. المسألة الأولى انتهينا منها، وهي أن إثبات رؤية المؤمنين ربهم في الجنة هذه أجمع عليها أهل السنة، وخالفهم فيها الجهمية والمعتزلة والخوارج والإمامية الرافضة، نفوا الرؤية. وأيضا مذهب الأشاعرة مذهب فيه خلل، قال والله يرى إلى لكن ليس إلى جهة، لأنه يريد يكون جهة العلو، يرى لكن ليس إلى جهة، وهذا كلام متناقض لا يقبل العقل. لا يمكن أن ترى شيء يكون في جهة، وكلام ليس هذا منه. ويرد عليهم الرواية على الأشاعرة، الرواية في الصحيح قال إنكم ترون ربكم عيانا، يعني معاينة مواجهة، ترون ربكم إيش؟ عيانا. وقال كما ترون الشمس ليس دون سحاب، كما ترون القمر ليس دون سحاب. هذا لأنه في جهة إيش؟ العلو. شبه الرؤية بالرؤية، لأن احنا لما نرى الشمس والقمر نراها كيف؟ هكذا ولا لا؟ جهة العلو. فالنصوص ترد حتى على الأشاعرة وعلى المعتزلة وغيرهم. المسألة الثانية يوم الحساب، يجمع الله المؤمنين والكافرين والمنافقين، من يراه في يوم الحساب؟ هذه مسألة اختلف فيها العلماء، وهذه من المسائل التي يسع الخلاف فيها، لأنها أقوال أهل السنة. منهم من قال لا يراه إلا المؤمنون، ومنهم من قال لا يراه إلا المؤمنون والمنافقون، ومنهم من قال لا يراه الجميع، المؤمنون والمنافقون والكافرون. والصحيح أن الأمر فيه سعة، وحتى لو رآه الكافرون يرون رؤية التبكيت وعذاب ليس رؤية نعيم، إنه رؤية محاسبة لا يتنعمون. ولكن الصحيح أن كما جاء في رواية عند ابن خزيمة أنه يبقى منافقيها فيكون يراه المؤمنون والمنافقون يوم الحساب وليس الكفار. وإن كان طبعا هذا لهم حجج أخرى الذين قالوا أن الكفار يرونهم أيضا بأدلة، وكلها أدلة قوية، وكما قلت لكم الأمر فيه سعة. من المسائل أيضا أجمع أهل الإسلام لم يخالفهم إلا غلاة الصوفية أن الله لا يرى في الدنيا مطلقا، في الدنيا لا يرى. ما قام بالخرافة إلا أهل التصوف، قالوا أن الله يمكن يرى في الدنيا. ومن المسائل أيضا متعلقة بهذا رؤية النبي لربه يوم عرج به إلى السماء، هل رأى الله ربه ولا ما رأى ربه؟ هذه اختلف فيها الصحابة، والصحيح أنه لم يرى ربه رؤية عين، وإنما رآه رؤية قلب. ما الأدلة؟ تقول عائشة من حدثك أن محمدا رأى ربه فقد كذب، يعني تقصد رؤية عين. ولما سئل النبي صلى الله عليه وسلم هل رأيت ربك؟ قال نور أن أراه، ما استطاع أن يراه بعينه. لكن الآية جاءت في تفسير ابن عباس ما كذب الفؤاد ما رأى ربه بقلبه، يعني شعر بوجوده وأنه أمامه لكنه لم يراه، لأنه نور ما استطاع يراه، لأنه لم تأتي وقت النعيم وهو يوم القيامة في الجنة. نسأل الله عز وجل لا يحرمنا وإياكم رؤية الباري. نعم تفضل. أحسن الله إليكم. ثم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الآن يبدأ يسرد الأدلة على الصفات وعلى العلو ولا غيره كما بدأ في الآيات. نعم. ثم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم تفسر القرآن وتبينه وتدل عليه وتعبر عنه، وما وصف الرسول صلى الله عليه وسلم به ربه عز وجل من الأحاديث الصحاح التي تلقاها أهل المعرفة بالقبول وجب الإيمان بها
النزول صفة من الصفات التي جاءت بها السنة، ينزل نزول حقيقية. أولها أهل البدع نزول الملك أو الملك، نزول رحمة الله. لكن الله عز وجل قال ينزل ربنا إلى السماء الدنيا فيقول هل من داع فاستجيب له؟ الملك نقول له استجب دعاء؟ يمكن؟ لا يمكن. سياق الحديث لا يمكن أن الله عز وجل هو الذي نزولا إليكم بجلاله. هنا يأتي المتفلسف ايش يقول؟ أنتم تقولون في العلو كيف ينزل؟ لا تقيس الله بخلقه. الله في علوه وينزل، لكن أنت البشر ما تستطيع. الله كما جاء عن نفسه لا تقيس الله. هنا يأتي الخلق لا تقيس الله بخلقه. أهل البدع ليش نفوا هذه الصفة؟ لأنهم شبهوا ثم نفوا. نحن نقول لا، الله في علوه وينزل كما يشاء بما يليق بجلاله ولا نعرف كيف، لأن عندنا قاعدة مضطردة ليس كخلقه، نزولا لا يشابه نزول خلقه. واضح؟ جاءوا بشبهة أخرى، قالوا طيب الثلث الأخير في أبها ويكون نهار في أمريكا، كيف ينزل إلى السماء الدنيا؟ يعني له عدة نزولات. قلنا الله ليس كخلقه، على كل شيء قدير، ليس مثلكم. لا تقيس الله بخلقه. قاسوا وشابهوا الله بخلقه ثم نفوا الصفة. نؤمن بها كما جاء نزولا يليق بجلاله لا يشابه نزوله. نعم. أحسن الله عليكم. وقوله صلى الله عليه وسلم إن الله أشد فرحا بتوبة عبده من إثبات صفة الفرح لله جل وعلا. نعم. وقوله صلى الله عليه وسلم يضحك الله إلى رجلين يقتل أحدهما الآخر يدخلان الجنة. الضحك من الصفات التي يتصف الله بها صفات فعلية. نعم كما قلنا. وقوله صلى الله عليه وسلم عجب ربنا من قنوط عباده وقرب غيره ينظر إليكم نازلين قنطين فيظل يضحك يعلم أن فرجكم قريب. الله العجب تعجب الله عز وجل. وجاء في الرواية الأخرى القراءة الأخرى بل عجبت ويسخرون. بل عجبت القراءة الأخرى بل عجبت، وهي منسوبة إلى الله جل وعلا، يعني الله هو الذي يعجب. وهذا الحديث يدل على إثبات صفة العجب، والله يعجب كما يشاء. نعم. أحسن الله عليكم. وقوله صلى الله عليه وسلم لا تزال جهنم يلقى فيها وتقول هل من مزيد حتى يضع رب العزة فيها قدمه، وفي رواية عليها قدمه فينزل بعضها إلى بعض وتقول قط قط. وهذا إثبات صفة القدم لله جل وعلا. احنا عندنا قاعدة ما بعض الناس يقول يا الله تثبت لله القدم. طيب ايش الفرق بينها وبين اليد؟ ايش الفرق بينها وبين المحبة؟ ايش الفرق بينها وبين السمع البصر؟ ايش الفرق بينها وبين ان يكون الله اسمه السميع؟ عندنا قاعدة القول في الذات كقول في الصفات. تقول ان الله ذاته لا تشبه ذوات المخلوقين، قل كل ما ورد من صفاته لا تشبه صفات المخلوقين ولا يدخلك التشويش ترتاح ولا أعرف كيفيتها ولا يدخلها النقص ولا العيب ولا المشابه للمخلوقين، وهنا ترتاح وتكون مضطرب، ما عندك تناقض في مذهبك بخلاف أهل البدع يثبتون بعضهم وينفون بعضهم. نعم. أحسن الله عليكم. وقوله صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل لآدم عليه السلام يا آدم فيقول لبيك وسعديك فينادي بصوت. إثبات أن الله يتكلم بصوت لا كما ينفيه أهل البدع. نعم. إن الله يأمرك أن تخرج من ذريتك بعثا إلى النار. وقوله صلى الله عليه وسلم ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه حاجب ولا ترجمان. نعم. قد مضى معنا الكلام عن سورة الكلام. نعم. وقوله صلى الله عليه وسلم في رؤية المريض ربنا الله الذي في السماء أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء اجعل رحمتك في الأرض اغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين أنزل رحمة من رحمتك وشفاء بشفائك على هذا الوجع فيبرأ. وقوله صلى الله عليه وسلم ألا تأمنني وأنا أمين من في السماء. من في السماء يعني على السماء، لأن في تأتي بمعنى على. لأصلبنكم في جذوع النخل، يعني داخل جذوع النخل ولا عليها؟ عليها. والله عز وجل في جهة العلو فوق السماء. نعم. أحسن الله عليكم. وقوله صلى الله عليه وسلم والعرش فوق ذلك والله فوق عرشه وهو يعلم ما أنتم عليه. قطعة من حديث طويل. وقوله صلى الله عليه وسلم للجارية أين الله؟ قالت في السماء. قال من أنا؟ قالت أنت رسول الله. قال اعتقها فإنها مؤمنة. وقوله صلى الله عليه وسلم إذا قام أحدكم إلى الصلاة فإن الله قبل وجهه فلا يبصقن قبل وجهه ولا عن يمينه ولكن عن يساره أو تحت قدمه. يعني يقصد أن قرب الله منه، وكما جاء هذا الحديث نؤمن به. كيف؟ لا تؤولها بعقلك، انتبه.
جاء بهذا النص. والشيء الذي لا تبلغه عقولنا ليس أنه غير موجود ولا يمكن، عقلك ما يبلغه تؤمن كما جاء بالنص عن النبي تقول سمعت وأطعت، لكنه يدل على قرب الله من عبده. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله صلى الله عليه وسلم: اللهم رب السماوات والأرض اللهم رب السماوات السبع والأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقض عني الدين وأغنني من الفقر. تقدم معنا معنى أسماء الله الأول والآخر. نعم. ظاهر والباطن. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله صلى الله عليه وسلم: لما رفع الصحابة أصواتهم بالذكر: أيها الناس اربعوا على أنفسكم فإنكم لا تدعون أصم ولا غائبا، إنما تدعون سميعا قريبا، إن الذي تدعونه أقرب إلى أحدكم من عمد واحدة. تقدم معنا القرب وهو من معاني أسماء الله الباطن، ذكرنا المعية، هي كلها معاني تدل على قرب الله من عبده. نعم. أحسن الله إليكم. وقوله صلى الله عليه وسلم: إنكم سترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر لا تضامون في رؤيته، فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وصلاة قبل غروبها فافعلوا. إلى أمثال هذه الأحاديث التي يخبر فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ربه بما يخبر به. فإن الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة يؤمنون بذلك كما يؤمنون بما أخبر الله به في كتابه من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل، بل هم الوسط في فرق الأمة كما أن الأمة هي الوسط في الأمم. فهم وسط في باب صفات الله سبحانه وتعالى بين أهل التعطيل الجهمية وأهل التمثيل المشبهة، وهم وسط في باب أفعال الله تعالى بين القدرية والجبرية، وفي باب وعيد الله بين المرجئة والوعيدية من القدرية وغيرهم، وفي باب الإيمان والدين بين الحرمية والمعتزلة وبين المرجئة والجهمية، في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الرافضة والخوارج. المؤلف ذكر وسطية أهل السنة والجماعة، وهذا لفظ لا نستحي منه بل نفتخر به. كما قلنا لكم السنة مشتق من حديث رسول الله مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي، فهم أتباع للسنة. والجماعة لما سئل قيل من يا رسول الله يعني الفرقة الناجية، قال هم الجماعة. فنحن أهل السنة الجماعة لاتباعنا للنبي صلى الله عليه وسلم، واجتمعنا على هذا الاتباع وهذا الهدي، ونجتمع كما قال بعض السلف أيضا الاجتماع على أمير شرعي لا نخرج عليه. هذه صفات أهل السنة والجماعة. وقال هم وسط، هذه الأمة وسط بين الأمم كلها، بين غلو وتحجير النصارى وتفريط اليهود، أو العكس، الآثار والأغلال التي وضعوها على أنفسهم وغلوا. نحن وسط بين هؤلاء وهؤلاء، الذين حرموا على أنفسهم والذين أباحوا الربا وغيرها، ووسط بين الفرق الطوائف المسلمة التي دخلوا الإسلام من الجهمية والخوارج والطوائف انتسبت للإسلام وهي كثيرة. اسمع إلى الوسطية أولا في صفات الله، بين أهل التعطيل الذين نفوا الأسماء والصفات أو بعضها، وبين الذين غلوا فقالوا إن يد الله مثل أيدي المخلوقين وصفاته مثل صفات المخلوقين. نحن وسط بين هؤلاء وهؤلاء، لم ننفي عن اسماء الله الحسنى بل أثبتناها كلها كما جاءت في كتاب السنة، ونقول بهذا القيد الذي قال به الله ليس كمثله شيء، ونفينا أن يشبه المخلوقين. فنحن وسط بين هؤلاء وهؤلاء، ووسط بين في أفعال الله بين القدرية والجبرية. الله عز وجل، القدرية هم النفاة المعتزلة، قالوا أن الله لم يخلق أفعال العباد، بمعنى أنه لم يقدر عليهم الشروط. وجاءت الجبرية قالوا لا، الله قدر كل شيء ونحن ما لنا أي عقل، نفوا قدرة العبد، نحن مجبورون على كل شيء. أهل السنة جاء وسط، قالوا لا يا جماعة، نحن نثبت قدرة الله كل شيء بقدره، ونقول العبد له قدرة وله اختيار. فهم وسط بين هؤلاء وهؤلاء. واضح؟ جاء قال وسط في باب وعيد الله بين المرجئة والوعيدية من القدرية وغيرهم، أيضا بين الخوارج والمعتزلة وبين المرجئة. الوعيدية هم المعتزلة، سموا وعيدية ليش؟ قالوا يجب على الله إنفاذ الوعيد. كيف؟ إذا قال أن الله الزاني يعذب في النار يجب عليه أن هذا ولا يغفر له. وجاء المرجئة قالوا لا، كل من يقع في المعاصي ولو لا يتأثر به الإيمان،
بل هو كامل الإيمان. أولئك قالوا شوفوا الإيمان ركن، العمل ركن، لو وقعت في معصية يسلب عنك كل الإيمان. نقول لا، إحنا وسط بينكم، المؤمن مؤمن بإيمانه، وإذا وقع في المعاصي ينقص إيمانه ويصبح فاسقا، لكن لا يخرج من الإيمان بكلية. ليش؟ لأن الأصل الفكرة التي وقعوا فيها، شيخ الإسلام يكررها دائما، يقول أصل الشبهة التي وقعت للمرجئة وللخوارج والمعتزلة أنهم جعلوا الإيمان كتلة واحدة، ونحن نقول لا، الإيمان يتبعض ويتجزأ وشعب. فإذا ذهبت شعبة من الإيمان، شعبة مثلا افرض العفة أو شعبة بر الوالدين، نقص إيمانه، أصبح عاصيا فاجرا، لكنه إيمانه كامل، يعني أصل الإيمان معه. وأولئك قالوا لا، لو ذهبت شعبة واحدة ذهب الإيمان كله، قالوا هو كتلة واحدة مترابط، سواء المرجئة أو المعتزلة. طيب المرجئة ايش عملت؟ قالت كل هذه الأعمال ما تؤثر في الإيمان إلا أن يكذب بالله وبالرسول فقط. قالوا شعبة التصديق بالدين هي اللي تبقى له، وسموا مرجئة لأنهم أخروا العمل، وقالوا الأعمال ما تؤثر، لا يزيد ولا ينقص الإيمان، والناس كلهم كامل الإيمان. بس خلينا نكمل هذه. جاءوا المعتزلة والخوارج عملوا، قالوا الإيمان كتلة واحدة، لو وقع في معصية كبيرة الكبائر يجب على الله إنفاذ الوعيد وينتقض كل إيمان. قل لا، ينقص إيمان، وأدلة كثيرة في الردود عليه. ثم نحن وسط في الإيمان والدين بين الحرورية والمعتزلة، بين المرجئة والجهمية، وفي أصحاب رسول الله بين الرافضة والخوارج. أصحاب رسول الله حبهم إيمان وبغضهم كفر ونفاق. والرافضة كفروا كل الصحابة إلا 6 أو على 3 على خلاف بينهم، وجعلوا أئمة آل البيت آلهة من دون الله تعبد. شوفوا التفريق. جاء النواصب وبعض الخوارج ماذا فعلوا؟ كفروا آل البيت وكفروا بعض الخوارج. قتلوا خباب الأرت، بقروا بطن زوجته ومن صحابة رسول الله، ما رعوا حرمة ولا ذمة لصحابة رسول الله. وحاولوا قتل عثمان وهو من أصحاب رسول الله، وتقاتل معهم علي والصحابة وقتلوا من الصحابة، فهم أيضا قدحوا في الصحابة وكفروا علي. فقد كفروا علي ومعاوية والحكمين اللي هم أبو موسى الأشعري وعمر بن العاص، ومن رضي بتحكيمهم. والنواصب الذين ناصبوا آل البيت خصوصا العداء سموا نواصب لأنهم كانوا يلعنونهم ويكفرونهم، فسموا ناصبا. فنحن نقول أهل السنة وسط بين هؤلاء، لا نقول آل البيت إما آلهة تعبد من دون الله، ولا نقول الصحابة معصومين من الذنوب، لا، غير معصومين، لكنهم أفضل الأمة بعد النبي صلى الله عليه وسلم، وهم الذين بلغوا الدين، وهم عدول ثقات كما سيأتي في آخر. نعم. بتأذن؟ خلي يأذن عشان بين الأذان والإقامة نحاول نختم المثل، نقرأ سردا. ها؟ نعم. قال رحمه الله تعالى: وقد دخل فيما ذكرناه من الإيمان بالله الإيمان بما أخبر الله به في كتابه وتواتر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأجمع عليه سلف الأمة من أنه سبحانه فوق سماواته على عرشه علي على خلقه، وهو سبحانه معهم أينما كانوا يعلم ما هم عاملون، كما جمع بين ذلك في قوله تعالى: هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. وليس معنى قوله وهو معكم أنه مختلط بالخلق، فإن هذا لا توجبه اللغة، وهو خلاف ما أجمع عليه سلف الأمة وخلاف ما فطر الله عليه الخلق. بل القمر آية من آيات الله من أصغر مخلوقاته، وهو موضوع في السماء، وهو مع المسافر أينما كان، وهو سبحانه فوق العرش رقيب على خلقه مهيمن عليهم مطلع عليهم إلى غير ذلك من معاني ربوبيته. وكل هذا الكلام الذي ذكره الله من أنه فوق العرش وأنه معنا حق على حقيقته لا يحتاج إلى تحريف، ولكن يصالح عن الظنون الكاذبة. ودخل في ذلك الإيمان بأنه قريب مجيب كما قال سبحانه وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الذي تدعونه أقرب إلى أحدكم
سبق الكلام عن هذا ولا داعي للإعادة عشان الوقت يكفي. ذكرنا أنه لا يمنع مع نقول أنه قريب مع خلقه معهم وهو في علوه سبحانه وتعالى. نعم. أحسن الله إليكم. ومن الإيمان بالله والمؤمنين الإيمان بأن القرآن كلام الله سبحانه وتعالى منزل غير مخلوق منه بدأ وإليه يعود، وأن الله تكلم به حقيقة، وأن هذا القرآن الذي أنزله الله على محمد صلى الله عليه وسلم هو كلام الله حقيقة لا كلام غيره، ولا يجوز إطلاق قول الجنة بكلمة من كلام الله وعبارة. هذا يعرض مذهب الأشاعرة والكلابية، قالوا كلام الله عبارة عن كلام الله وحكاية، يعني معنى فقط، أما اللفظ ليس من ألفاظ الله. وهذا رددنا عليه وتكلمنا عنه. أحسن الله إليكم. بل إذا قرأ الناس وكتبوه في المصاحف لم يخرج بذلك عن أن يكون كلام الله تعالى حقيقة، فإن الكلام إنما يضاف حقيقة إلى من تكلم له مبتدئا لا إلى من قاله مبلغا مؤديا. وقد دخل أيضا فيما ذكرناه من الإيمان به وبكتبه وبرسله الإيمان بأن المؤمنين يرونه يوم القيامة عيانا بأبصارهم، كما يرون الشمس صحوا ليس دونها سحاب، وكما يرون القمر ليلة البدر لا يرونه في رؤيته، يرونه سبحانه في عرصات القيامة، ثم يرونه بعد دخول الجنة كما يشاء الله سبحانه وتعالى. ذكرنا المسألتين الفرق بينها. نعم. أحسن الله عليكم. ومن الإيمان باليوم الآخر الإيمان بكل ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم مما يكون بعد الموت، فيؤمنون بفتنة القبر وبعذاب القبر ونعيمه. فأما الفتنة فإن الناس يفتنون في قبورهم فيقال للرجل من ربك وما دينك ومن نبيك، فيثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت، فيقول المؤمن الله ربي والإسلام ديني ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيي. وأما المرتاب فيقول لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلته، فيضرب بمرتبة من الحديد فيصيح صيحة يسمعها كل شيء للإنسان، ولو سمع الإنسان لصعق أو لصعق. ثم بعد هذه الفتنة إما نعيم وإما عذاب، إلى أن تقوم القيامة الكبرى فتعاد الأرواح من الأجساد، وتقوم القيامة التي أخبر الله بها في كتابه وعلى لسان رسوله واجب عليها المسلمون، فيقول الناس من قبورهم لرب العالمين حفاة عراة غرلا، وتدنو منهم الشمس ويلجمهم العرق. هذه كلها أمور اتفقوا عليها أهل القبلة، أمور اليوم الآخر. نعم، غالبها. نعم. أحسن الله إليكم. وتوصل الموازين فيوزن فيها أعمال العباد. وهذه الميزان والموازين أنكرها المعتزلة وأثبتوها الطائفة الأخرى، الجهمية والمعتزلة بالذات أنكروها وأولوها. نعم. أحسن الله إليكم. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. بالنسبة لمن الذي يوزن يوم القيامة اختلف العلماء، هل يوزن أعمال العباد ولا صحائفهم ولا العباد أنفسهم؟ الصحيح أن الجميع، جاءت النصوص بأن الجميع يوزن. نعم. أما الأعمال فهذه فمن ثقلت موازينه، وأما الصحائف فجاء أن السجلات توضع وتوزن، وأما العباد فجاء أن دقة ساقي بن مسعود أثقل عند الله من جبل أحد. نعم. توزن الإنسان. أحسن الله إليكم. وتشرب الدواوين وهي صحائف الأعمال، فآخذ كتابه بيمينه وآخذ كتابه بشماله هم وراء ظهره، كما قال تعالى وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا يقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ويحاسب الله الخلق ويخرج بعبده المؤمن فيقرره بذنوبه كما وصف ذلك في الكتاب والسنة. وأما الكفار فلا يحاسبون محاسبة توزن حسناته وسيئاته فإنه لا حسنات لهم، ولكن تعدد أعمالهم فتحصى فيوقفون عليها ويقربون. نصوص كثيرة بأن الكفار لا يقبل الله منهم صرفا ولا عدلا. وذوحي إليك والذين قبلك إن أشركت لأحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. نعم. أحسن الله إليكم. ويقربون بها ويجزون بها. وفي عرصة القيامة الحوض المورود لمحمد صلى الله عليه وسلم. تواتر الأحاديث بإثبات الحوض للنبي صلى الله عليه وسلم. نعم. أحسن الله إليكم. وأنكره المعتزلة. نعم. أحسن الله إليكم. ماء ما شرب يوم من اللبن وأحلى من العسل طوله شهر وعرضه شهر وآنيته عدل نجوم السماء، ثم يشرب منه شربة لا يقوم بعدها أبدا. والصراط مصبوب على مثل جهنم. أنكره الصراط أيضا المعتزلة لا يثبتونه. نعم. أحسن الله إليكم. وهو الجسر الذي بين الجنة والنار يمر الناس عليه على قدر أعمالهم
فيقتص لبعضهم من بعض، فإذا أذيبوا ونقوا أذن لهم في دخول الجنة. وأول من يستفتح باب الجنة محمد صلى الله عليه وسلم، وأول من يدخل الجنة من أمته. وله صلى الله عليه وسلم في القيامة 3 شفاعات. أما الشفاعة الأولى فيشفع في أهل الموقف حتى يقضى بينهم بعد أن يتراجع. هذه الشفاعات الخاصة بالنبي صلى الله عليه وسلم وليس أنواع الشفاعة بالعموم. نعم. أحسن الله إليكم. بعد أن يتراجع الأنبياء آدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم عليهم الله السلام الشفاعة حتى تنتهي إليه. وهذه النوع من الشفاعة أثبتها كل الطوائف، أهل السنة وأهل البدع، النوع له شفاعة الموقف. نعم. أحسن الله إليكم. وأما الشفاعة الثانية فيشفع في أهل الجنة أن يدخلوا الجنة، هاتان الشفاعتان خاصتان له. وأما الشفاعة الثالثة فيشفع في ابن استحق النار، وهذه الشفاعة له ولسائر النبيين والصديقين وغيرهم. فيشفع في ابن استحق النار ألا يدخلها، ويشفع في من دخلها أن يخرج منها. هذه أنكرها المعتزلة والخوارج لأنهم يرون أنهم لا يستحقون، محرومين. يستدلون بقول الله عز وجل: واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل. قال القرطبي رحمه الله عن تفسير هذا: وقد أجمع المفسرون على أن المراد بالشفاعة هنا ولا يقبل الشفاعة النفس الكافرة وليس المؤمنين. هم أنزلوا هذه الآيات التي في الكفار على المسلمين العصاة، وهذا تلبيس وتحريف منهم. قد جاء عليه وسلم قال: شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي، وهذا نص صحيح، لأن أهل الكبائر بعضهم تلحقهم شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. أحسن الله إليكم. ويخرج الله من النار أقواما بغير شفاعة بل بفضله ورحمته، ويبقى في الجنة فضل عن من دخل من أهل الدنيا، فينشئ الله لها أقواما فيدخلهم الجنة. وأصحاب ما تضمنته الدار الآخرة من الحساب والثواب. طبعا هناك أنواع من الشفاعات. في شفاعة الأعمال تشفع، الصوم والقرآن يشفعان صاحبهما، والملائكة والنبيون والصالحون يشفعون، والأطفال الصغار الفرط الذي يموت يشفع لوالديه، وغيره. هناك شفاعات كثيرة يثبتها. نعم. أحسن الله إليكم. وأصناف ما تضمنته الدار الآخرة من الحساب والثواب والعقاب والجنة والنار، وتفاصيل ذلك مذكورة في الكتب المنزلة من السماء، والأثارة من العلم المأثورة عن الأنبياء، وفي العلم الموروث عن محمد صلى الله عليه وسلم، من ذلك ما يشفي ويكفي، فمن ابتغاه وجده. وتؤمن الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة بالقدر خيره وشره، والإيمان بالقدر على درجتين، كل درجة تتضمن شيئين. الدرجة الأولى الإيمان بأن الله عليم والخلق عاملون بعلمه القديم الذي هو موصوف به أزلا وأبدا، وعلم جميع أحوالهم من الطاعات والمعاصي والأرزاق والآجال، ثم كتب الله في اللوح المحفوظ مقادير الخلائق. فأول ما خلق الله القلم. بعضهم يجعلها العلم والكتابة، يعني يجعلها مقصودين. هي صحيح أن العلم والكتابة هي كلها علم، مراتب العلم. هذه أول مرتبة من مراتب العلم. نعم. أحسن الله إليكم. فأول ما خلق الله القلم وقال له اكتب، قال ما أكتب، قال اكتب ما هو كائن إلى يوم القيامة، فما أصاب الإنسان لم يكن ليخطئه، وما أخطأه لم يكن ليصيبه. جفت الأقلام وطويت الصحف، كما قال سبحانه وتعالى: ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض، إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير. وقال عز وجل: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير. وهذا التقدير تابع لعلمه سبحانه وتعالى يكون في مواضع جملة وتفصيلا، فقد كتب في اللوح المحفوظ ما شاء. وإذا خلق جسد الجنين قبل نفخ الروح فيه بعث إليه ملكا فيؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد ونحو ذلك. فهذا القدر قد كان ينكره ولاة القدرية قديما، ومنكره اليوم قليل. لا شك أن القدرية نوعان. القدرية الأولى هذا أجمع السلف على تكفيره، قالوا أن الله لا يعلم الشيء إلا بعد حدوثه، لذلك ينكرون هذا الذي فيه أن الله يعلم الأشياء قبل حدوثها. نص صريح الحديث الصحيح، فكانوا يردونه. ويروى عن أحد أنه كان يقول: لو سمعته من ابن مسعود لا رددته، ولو سمعته من رسول الله ما قبلته، ولو سمعته من الله لقلت ما على هذا أخذت علينا العهد. انظروا كيف الزندقة،
يعني حتى يرد الحديث على الله جل وعلا ولا يقبل به. هذا أهل الأهواء بعقولهم وأهوائهم أصلوا أصولا فاسدة، فإذا جاءت النصوص خالف أهواءهم صعب عليهم أن يتركوا ما أصلوا، فيردون الحديث أسهل ولا يغيرون أقوالهم ودينهم الذي اعتقدوه. الطائفة الثانية قدرية النفاة اللي هم المعتزلة الذين قالوا أن العبد يخلق فعل نفسه، الله لم يخلق أفعاله، وهذا أهون منهم. لكن الأولين يقول القرطبي وقد انقرضوا لا وجود لهم هؤلاء. نعم. أحسن الله إليكم. وأما الطاقة الثانية فهي مشيئة الله نافذة وقدرته شاملة، وهو الإيمان بأن ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، وأنه ما في السماوات وما في الأرض من حركة ولا سكون إلا بمشيئة الله سبحانه وتعالى. هذه الإرادة الكونية قدرية النوع الأول. الإرادة قلنا إرادتان، إرادة كونية قدرية وإرادة شرعية دينية وتكلمنا عنها. نعم. أحسن الله إليكم. لا يكون في ملكه عز وجل ما لا يريد، وأنه سبحانه على كل شيء قدير للموجودات والمعلومات، فما من مخلوق في الأرض ولا في السماء إلا الله خالقه سبحانه، لا خالق غيره ولا رب سواه. ومع ذلك فقد أمر العباد بطاعته وطاعة رسله ونهاهم عن معصيته، وهو سبحانه يحب المتقين والمحسنين والمقسطين، ويرضى عن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، ولا يحب الكافرين ولا يرضى عن القوم الفاسقين. لا بد أن تؤمن بالقدر وتؤمن بالشرع. أهل البدع إما عظموا الشرع ونفوا القدر، وإما عظموا القدر ونفوا الشرع. لا، نحن نؤمن بقدر الله ونؤمن به بشرعه، فنؤمن أن الله قدر كل شيء، ونؤمن أن له إرادة شرعية يجب أن ننفذها، وهو دين الله الذي جاء به، فنحلل الحلال ونحرم الحرام وننكر المنكر ونقول بأن أمر الله جل وعلا. هؤلاء اختلط عليهم الأمر، فإما عظموا الشرع ونفوا القدر، وإلا عظموا القدر كالجبرية وتخلوا عن أحكام الشريعة. نعم. أحسن الله إليكم. ولا يأمر بالفحشاء ولا يرضى لعباده الكفر ولا يحب الفساد، والعباد فاعلون حقيقة، والله خالق أفعالهم، والعبد هو المؤمن. هنا نقطة نبقى أيضا تفاهم للناس. أنت الآن لما يقول الله خلقك وخلق عملك قد تأتي شبهة، إذا خلق عملي إذا أنا ماني ملوم على ما أفعل. نقول لا، يعني خلقك فيك القدرة على العمل، تعمل كل شيء بما خلق الله فيك من قدرة، فتسخر هذه القدرة إلى شر أو خير. أنا أضرب لكم مثال. لو إنسان صنع سيارة، خلوكم معي، صنع سيارة، جاء واحد وركب السيارة هذه وراح وفحط السيارة وصدم بها، الناس يقولون الملوم الصانع ولا الفاعل؟ ها؟ ولله المثل الأعلى. الله خلقك وخلق عملك، لكن ما الذي قام بالعمل؟ أنت الفاعل، الله ليس الفاعل في هذا العمل. أنت السارق وأنت الزاني وأنت الفاجر وأنت كذا، والله خلق عملك، وأنت اخترت الذي خلق فيك من القدرة والإرادة، اخترت بإرادتك إلى الشر وإلى الخير. واضح؟ هذا يعني يقرب الموضوع هذا. نعم. أحسن الله إليكم. والعبد هو المؤمن والكافر والبر والفاجر والمصلي والصائم، وللعباد قدرة على أعمالهم ولهم إرادة، والله خالقهم وقدرته وإرادته، كما قال عز وجل: لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. وهذه الدرجة من القدر يكذب بها عامة القدرية الذين سماهم السلف مجوس هذه الأمة، ويغلو فيها قوم من أهل الإثبات حتى يسلك العبد قدرته واختياره، ويخرجون عن أفعال الله وأحكامه حكمها ومصالحها. ومن أصول أهل السنة والجماعة أن الدين والإيمان قول وعمل، قول القلب واللسان، وعمل القلب واللسان والجوارح. وأن الإيمان إذن عندنا قول اللسان وقول القلب وقول اللسان وعمل القلب وعمل الجوارح. طبعا هو قال القلب واللسان والجوارح. فعندنا القلب له قول وعمل. قول القلب هو الاعتقادات والتصديق وغيرها، أما عمل القلب ما ينتج عن هذا التصديق من الأعمال كالخوف والرجاء والمحبة والرهبة وغيرها، هذه تسمى أعمال القلب. قول اللسان معروف، وعمل الجوارح أيضا معروفة. فالمقصود أن أهل السنة يقول الإيمان لابد أن يأتي بهذه الثلاث أمور: الاعتقاد في القلب وما يقوم به من أعمال القلوب، وكذلك أن يتكلم وينطق بها، وكذلك العمل. لا يكفي الإنسان يقول أنا مؤمن
وأنا مصدق بقلبي ثم لا يعمل شيء من أحكام الشريعة، هذا كاذب في دعواه وينتقض إيمانه. فجنس العمل لابد أن يكون فيه ولو يسيرا، يعني لو يأتي بعض الصلاة وهي أهم شيء الصلاة، لو كان يأتي بعض الصلاة ويترك بعضا يبقى معه إيمانه، أما إذا ترك الصلاة بالكلية فينتقض إيمانه. نعم. أحسن الله إليكم. ومع ذلك لا يكفرون، أو قال رحمه الله أن الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، النصوص واردة بذلك، وهذا نخالف فيها المرجئة وغيرهم. نحن نقول الإنسان هذا يلمسه فطرة ويراه، إذا قرأ القرآن وجلس مجالس الذكر الإيمان يزيد عنده، وإذا لها ولعب حس بجفاف في قلبه وجمود في عينه، هذا يسمى نقص الإيمان. والنصوص كثيرة فيها على الزيادة والنقصان. نعم. أحسن الله إليكم. وهم مع ذلك لا يكفرون أهل القبلة بمطلق المعاصي والكبائر كما يفعله الخوارج، بل الأخوة الإيمانية ثابتة مع المعاصي كما قال سبحانه وتعالى: فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف. يتكلم عن القاتل سماها أخوه المقتول. نعم. أحسن الله إليكم. وقال تعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا قاموا بعمل كبير وكبيرة من كبائر وسماهم مؤمنين، ما سماهم كفار. أحسن الله إليكم. فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فات فأصلحوا بينهما بالعدل واقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة. ولا يسلكون الفاسق الملي الإسلام بالكلية. الفاسق الملي يعني الذي ينتسب إلى ملة الإسلام، ليس كافرا. نعم. أحسن الله إليكم. ولا يخلدونه في النار كما تقول المعتزلة، بل الفاسق يدخل في اسم الإيمان كما في قوله تعالى: فتحرير رقبة مؤمنة. وقد لا يدخل في اسم الإيمان المطلق كما في قوله تعالى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن، ولا ينتهب الأمة ذات شرف يرفع الناس إليه في أبصارهم حين ينتهبها وهو مؤمن، ويقولون هو مؤمن ناقص الإيمان. هذا الزبدة، هو مؤمن ناقص الإيمان. هو مؤمن ناقص الإيمان يؤمن بإيمانه فاسق بكبيرته، فلا يعطى الاسم المطلق ولا يسلب مطلق الاسم. يعني لا يعطى الاسم المطلق، لا يقال هو مؤمن حقا، لا، ولا يقال إيمان مؤمن كامل الإيمان، هذا الاسم المطلق. ولا يسلب عنه يقال غير مؤمن مطلقا، لا، ويقال مؤمن لكنه ناقص الإيمان فاسق بهذه الكبيرة، هذا يختلف من حال إلى حال. نعم. أحسن الله إليكم. ومن أصول أهل السنة والجماعة سلامة قلوبهم وألسنتهم بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كما وصفهم الله به في قوله: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وطاعة النبي صلى الله عليه وسلم في قوله: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. ويقبلون ما جاء به الكتاب والسنة والإجماع من فضائلهم ومراتبهم، فيفضلون من أنفق من قبل الفتح وهو صلح الحديبية وقاتل على من أنفق من بعد وقاتل، ويقدمون المهاجرين على الأنصار. ويؤمنون بأن الله عز وجل قال لأهل بدر وكانوا 319: اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم، وبأنه لا يدخل النار أحد بايع تحت شجرة كما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم، بل لقد رضي الله عنهم ورضوا عنه وكانوا أكثر من 1400 يشهدون بالجنة من شهد له رسول الله صلى الله عليه وسلم كالعشرة ثابت بن قيس بن شماس وغيره من الصحابة رضي الله عنهم. ويقرون بما تواتر بينهم مع أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه وغيره من أن خير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر ثم عمر، ويثلثون بعثمان ويربعون بعلي رضي الله عنهم كما دلت عليه الآثار، وكما أجمعت الصحابة على تقديم عثمان في البيعة، مع أن بعض أهل السنة كانوا قد اختلفوا في عثمان وعلي رضي الله عنهما بعد اتفاقهم على تقديم أبي بكر وعمر أيهما أفضل، فقدم قوم عثمان وسكتوا وربعوا بعلي، وقدم قوم علي وقوم توقفوا، لكن استقر أهل السنة على تقديم عثمان ثم علي. لكن وإن اختلفوا القلة هؤلاء في أيهم أفضل عثمان وعلي، لكنهم اتفقوا على أن الخلافة وقعت مترتبة: أبو بكر وعمر ثم عثمان ثم علي،
وإن اختلفوا بعضهم يقول علي أفضل من عثمان، لكنهم اتفقوا على أن الخلافة تمت لعثمان قبل علي بالرضا وبالتراضي من جميع الصحابة، لا كما يزعم الرافضة أنه سلبها أو أخذها من علي. نعم. ولهذا لو قال إنسان من قدم عثمان على علي هل يفسر؟ لا، ما يفسر، لكن يترضى عن الجميع ويقال كلهم صحابة رسول الله مبشرين بالجنة لهم من الاحترام والتقدير والتبجيل. نعم. أحسن الله إليكم. وإن كانت هذه مسألة عثمان وعلي ليست من الأصول التي يظلم فيها المخالف عند جمهور أهل السنة، لكن المسألة التي يظلم فيها المخالف مسألة الخلافة، وذلك أنهم يؤمنون أن الخليفة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر ثم عمر ثم عثمان ثم علي رضي الله عنهم أجمعين، ومن طعن في خلافة أحد من هؤلاء فهو أضل من حمال أهله. ويحبون أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ويتولونهم ويحفظون فيهم وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث قال يوم غديركم أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي. وهذه قضية مهمة، هذا دين ندين الله به، بأن أهل آل بيت رسول الله إلى وقتنا الحاضر يجب أن يحترموا، وأن نحفظ وصية رسول الله فيه، وأن نحترمهم، وأن نحفظ حق الله فيه، ولا نتكلم في أعراضهم، ولا نطعن في نسبهم، ولا نؤذيهم بأي كلمة، لهم حرمة زائد من غير. نعم، إذا كان من آل بيت رسول الله. نعم. أحسن الله إليكم. وقد قال صلى الله عليه وسلم أيضا للعباس عمي، وقد شك إليه أن بعض قريش يشكو بن هاشم فقال: والذي نفسي بيده لا يؤمنون حتى يحبوكم لله ولقرابته. وقال: إن الله اصطفى إسماعيل واصطفى من بني إسماعيل كنانة، واصطفى من كنانة قريشا، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. ويتولون أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين، ويؤمنون بأنهن أزواجهم في الآخرة، خصوصا خديجة أم أكثر أولاده، وأول من آمن به وعرضه على أمره، وكان لها منهم المنزلة العالية. والصديقة بنت الصديق رضي الله عنها التي قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم: فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. ويتبرؤون من طريقة الروافض الذين يبغضون الصحابة ويسبونهم، وطريقة النواصب الذين يؤذون أهل البيت بقول أو عمل، ويمسكون عما أشبه بين الصحابة، ويقولون إن هذه الآثار المروية في مساوئهم منها ما هو كذب، ومنها ما قصيد فيه ونقص وقدر على وجهه، وعامة الصحيح أنهم فيه معذورون. يمسكون عما شجر بين الصحابة للحديث: إذا ذكر أصحابي فأمسكوا، عند الطبراني وهو صحيح، إذا ذكر القدر فأمسكوا، إذا ذكر أصحابي فأمسكوا. لماذا؟ لأنهم هم الذين نقلوا الدين، والانشغال بما شجر بينهم مما لا فائدة فيه قد يوغر الصدور عليهم مما يكون سبب في عدم أخذ الدين منهم. يجب حفظ مكانتهم وعدم الدخول فيما شجر بينهم. نعم. أحسن الله إليكم. وعامة الصحيح منهم فيه معذورون، إما مجتهدون مصيبون وإما مجتهدون مخطئون. ومع ذلك لا يعتقدون أن كل واحد من الصحابة معصوم عن كبائر الإثم وصغائره، بل تجوز عليهم الذنوب في الجملة، ولهم من السوابق والفضائل ما يوجب مغفرة ما يصدر منهم من صدر، حتى إنه يغفر لهم من السيئات ما لا يغفر لمن بعدهم، لأن لهم من الحسنات التي تمحو السيئات ما ليس لمن بعدهم. وقد ثبت بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه خير القرون، وأن المد من أحدهم إذا تصدق به كان أفضل من جبل أحد ذهبا ممن بعدهم. لأن القدح فيهم قدح في الدين كله، لأن إذا الآن كفرنا الصحابة أو تكلمنا فيهم وقلنا غير عدول، هم الذين نقلوا القرآن، هم الذين رووا له القرآن الذي نقرأه الآن، فنشكك في القرآن. السنة التي جاءت عن طريقهم، فكيف نقدح فيهم رضي الله عنهم؟ ولذلك الذي يكفر الصحابة يخرج من الإسلام، لأن القرآن كله صريح في تعديلهم وأنهم خير خلق الله بعد النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. أحسن الله إليكم. ثم إذا كان قد صدر من أحدهم ذنب فيكون قد تاب منه وأتى بحسنات تمحوه أو غفر له بفضل سابقته أو بشفاعة محمد صلى الله عليه وسلم الذين هم أحق الناس بشفاعته، أو ابتلي ببلاء في الدنيا كفر به عنه. فإذا كان هذا في الذنوب المحققة فكيف الأمور التي كانوا فيها مجتهدين إن أصابوا فلهم أجران، وإن أخطأوا فلهم أجر واحد والخطأ مغفور. ثم إن القدر الذي ينكر من فعل بعضهم قليل نزل مغفور في جنب فرائض القوم ومحاسنه من الإيمان بالله ورسوله والجهاد في سبيله والهجرة والنصرة والعلم النافع والعمل الصالح
لا كان ولا يكون مثلهم، وأنهم هم الصفوة من قرون هذه الأمة التي هي خير الأمم وأكرمها على الله عز وجل. ثم من طريق أهل السنة والجماعة اتباع آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم باطنا وظاهرا، واتباع سبيل السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار، واتباع وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث قال: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم محدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة. ويعلمون أن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فيؤثرون كلام الله على غيره من كلام أصناف الناس، ويقدمون هدي محمد صلى الله عليه وسلم على هدي كل أحد. ولهذا سموا أهل الكتاب والسنة وسموا أهل الجماعة، لأن الجماعة هي الاجتماع وضدها الفرقة، وإن كان لفظ الجماعة قد صار اسما لنفس القوم المجتمعين. والإجماع هو الأصل الثالث الذي يعتمد عليه في العلم والدين، فهم يزنون بهذه الأصول الثلاثة جميعا ما عليه الناس من أقوال وأعمال باطنة أو ظاهرة مما له تعلق بالدين. والإجماع الذي يضبط هو ما كان عليه السلف الصالح، إذ بعدهم كثر الاختلاف وانتشرت الأمة، ثم هم مع هذه الأصول يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر على ما توجبه الشريعة، ويرون إقامة الحج والجهاد والجمع والأعياد مع الأمراء أبرارا كانوا أو فجارا، ويحافظون على الجماعات ويدينون بنصيحة الأجهل. باقي صفحة واحدة انتهي. كمل. ويدينون بنصيحة الأمة، ويعتقدون معنى قوله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان المرصوص يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه. وقوله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. ويأمرون بالصبر عند البلاء والشكر عند الرخاء والرضا بأمور القضاء، ويدعون إلى مكارم الأخلاق ومحاسن الأعمال، ويعتقدون معنى قوله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. ويدعون إلى أن تصل من قطعك وتعطي من حرمك وتعفو عن ظلمك. ويأمرون ببر الوالدين وصلة الأرحام وحسن الجوار والإحسان لليتامى والمساكين وابن السبيل والرفق للمملوك. وينهون عن الفخر والخيلاء والبغي والاستطالة على الخلق بحق أو بغير حق. ويأمرون بمعالي الأخلاق وينهون عن سفسافها. وكل ما يقولونه ويفعلونه من هذا وغيره فإنما هم فيه متبعون للكتاب والسنة، وطريقهم هي دين الإسلام الذي بعث الله به محمد صلى الله عليه وسلم. لكن لما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن أمته ستفترق على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة وهي السنة والجماعة، صار المتمسكون بالإسلام والبحث الخالص عن الشوك هم أهل السنة والجماعة. وفي حديث عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: ومن كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. وفيهم الصديقون والشهداء والصالحون، وفيهم أعلام الهدى ومصابيح الدجى والمناقب المأثورة والفرائض المذكورة، وفيهم الأبدال، ومنهم أئمة الدين الذين أجمع المسلمون على هدايتهم ودرايتهم، وهم طائفة المنصورة الذين قال فيهم النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمة ظاهرين على الحق لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم حتى تقوم الساعة. فنسأل الله أن يجعلنا منهم وألا يزيغ قلوبنا بعد إذ هدانا ويهب لنا من لدنه رحمة إنه هو الوهاب. والحمد لله وحده وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترى النم برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار.